Salam alaikum mes chers développeurs. Fin de la vidéo Inch'Allah, غادي نتعلموا كيفاش يمكن لينا héberger ou déployer une application basée sur Laravel sur un serveur mutualisé et à distance. Donc, فضلا وليس امرا الناس اللي تيشوفوا لا فيديو بغيتكم تشجعونا باللايك. التشجيع ديالكم مهم لينا، الدعم ديالكم غيخلينا نزيدو لقدام. والناس اللي اول مره تيشوفوا لي فيديو ديالنا يكليكيو على سابوني باش ان شاء الله يوصلهم جديد. اوكي يلا بسم الله على بركه الله. Alors, غادي نوريكم كيفاش héberger ou déployer l'application ديالكم في un vrai serveur mutualisé. هذا c'est un serveur mutualisé خاص بيا. Donc اول حاجه غادي ندير وغنوريكم كيفاش تكريو un subdomains او un sous-domaine. Donc غادي نكليك على لو بوطون et après غادي نسمي لو sous-domaine نسميه Laravel. اوتوماتيكمون هذا هو لو نو دو دومين ديالي اللي هو ilerdev.net. Donc le sous-domaine هو laravel.ilerdev.net. غادي نكريي هاد السابدومين. اوكي دونك دابا كرينا لو سوبدومين، خاصني نمشي نكريي ان كونت FTP. نكليك على فايلز او فيشيي et après غادي نكليكي على compte FTP. Donc on va créer un nouveau compte FTP. Alors FTP accounts. Donc بالنسبة لهاد لو كونت FTP غادي نسميه my app. لو sous-domaine او لو دومين اللي بغيت نخدم به هو laravel ilerdev.net وغادي نجينيري un mot de passe. وهذا دونك غادي ناخدو. Je clique sur utiliser le mot de passe. Ok, donc générer d'abord le mot de passe et après خاصني lier هذا le dossier FTP مع le nom de domaine ou le sous-domaine اللي كريت. Alors le sous-domaine اللي كريت هو هذا laravel.ilerdev.net. انا ما بغيتش يكون عندي un autre dossier اللي هو my app. بغيت نكري او لا بغيت نخدم بنفس le nom او le sous-domaine ديالي وبغيت نحط لو دوسي ديالي في لا راسين. دونك كنحيد public HTML et après غادي نكليكي على générer ou là je clique sur créer un compte FTP. Alors déjà انا عندي هاد لو compte FTP my app. غادي نبدل my app مثلا my app 2 ولا 1. دونك غادي نحيد كما قلت لكم هادشي اللي كاين هنايا ونخلي غير لو سو دومين ديالي. Créer un compte FTP, ça marche très bien. Donc دابا نشوفوا la configuration ديالو فين هي. la configuration ديالو هو هادي. غنكليك على configure the client FTP هي هادي. وحاجه واحده اخرى ديجا عندنا واحد لو مود باس خاصني نحطو هنايا باش ما نتلفش عليه وغادي نرجع ناخذ هذيك لا configuration ديال FTP le hot le login et aussi le protocole ou le port ou le port de le protocole. Donc غادي نرجع لهنايا وغادي نحط هاد لا configuration. اول حاجه هذا هو لو لوغين هو هذا. انا اللي تيهمني دابا هو الهوت. غناخذ هاد الهوت هذا وغادي نمشي ان لوجيسيال FTP. انا نستعمل فايلزيلا. دونك فايلزيلا هو هذا. chaque démarrage ديال فايلزيلا تعطيك دير ميزاجور. دونك سوا دير ميزاجور سوا ندخل ديريكتومون. دونك هنا غادي نحط لو هوت ديالي اي ابخي هو هذا الميزاجور. دونك انا غاديش نديرو دابا باش ما نضيعوش الوقت. ليدونتيفيون هو اللوغين هو هذا. اوكي مزيان. دونك غنحطو هنايا وغيخصني المود باس هو اللي كنا درنا ليه لا جينيراسيون و لو بور FTP. Alors le port ديال le protocole FTP هو le 21. D'abord غادي نكليك على connexion نشوف est-ce que ça marche la connexion مع le compte FTP. Donc ça marche très bien. هو غادي يتكونيكتا لينا. OK donc خاصني فيريفي واش ça marche très bien هاد لو كونت مع le sous-domaine او le domaine ديالنا. دونك اشنو تندير غادي نصاوب هنايا une page HTML. je crée un nouveau fichier غنسميه index.html entrée et après غادي ندير ان كونتوني وسط هذا الفيشي. alors déjà درت ان كونتوني اللي درت فيه واحد h1 انا نوريها لكم دابا. هذيك h1 كتبت فيها tout simplement سلام je suis là. OK donc غادي نشد هذاك لو فيشي HTML
وغادي ندير لي override le fichier déjà existe اللي عاد دابا درنا ليه la création. OK, donc d'abord le sous-domaine ديالها او le nom de domaine ديالنا هو laravel.ilearndev.net. غادي نمشيو النافيغاتور نديرو هنايا laravel ilearndev.net, cliquons sur OK et voilà. donc تلاحظوا معايا هنايا le résultat ديالنا اللي هي سلام je suis là. donc tu pointer à le même fichier ou là le sous-domaine ديالنا il pointe sur le même dossier ديال FTP. donc ça marche très bien. donc غادي نحاول نمشي générer un nouveau projet Laravel via la commande ديالو اللي هي Laravel new etc. donc غادي نخرج من هذا الدوسي هذا clear وغادي ندير هنايا Laravel new le nom de projet غنسميه مثلا my app. cliquons sur entrée ونتسنى la génération ونرجع لكم. très bien. donc après la génération غادي نتبوزيسيوناو في لو دوسيي ديالنا اللي هو my app et après غادي lancer le serveur via la commande php artisan serve en cliquant à la entrée. voilà. donc غادي نجي هنايا وغادي ندير localhost 2.4000. cliquons sur entrée et voilà le projet ديالنا Laravel. donc دابا غادي نحاول ندير une petite modification على هادشي اللي مكتوب هنا. بلاصه Laravel غادي نكتب لو نون ديالي. غادي نمشي لانفيت دو كوموند غادي نقتل لو سيرفور اي ابري غادي ندخل كود بوين باش اوتوماتيكمون يتحل ليا في الكود فيزوال كود ستوديو. très bien. donc غادي نمشي دابا لو دوسيي resources وسط لو دوسيي views وغادي نلقى باغ ديفو كاين عندي اون باج اللي سميتها ويلكم. اوكي دونك غادي نحيد هادشي هذا فوالا كما قلت لكم ها هو الماي اب وسطو كاين resources views welcome. هذه هي لاباج اللي تتبان لكم منين تجينيريو ان نوفو بروجي لارافيل. دونك غادي نمشي لهاد لا ديفيزيون بلاصه لارافيل نكتب محمد ابراهيم enregistrer et après غادي نمشي encore une fois ندير refresh ونشوفوا واش effectivement تبدلات او لا. donc هنايا لو سيرفور نسينا ما لونسيناهش PHP artisan serve puis غادي ندير هنايا refresh et voilà. donc خدا en considération داكشي اللي درت ليه في وسط لا ديفيزيون. مزيان هادشي مزيان هادشي. يلا اوكي دابا شنو بقى خاصنا نديرو؟ غنشدو هاد البروجي هذا مثلا وغادي نطلعوه فين في ليبرجور ديالنا اوكي فيا الاف تي بي. الوغ عندكم دو بوسيبيليتي سوا غادي تجيو مثلا لو دوسيي ديالكم. انا لو دوسيي عندي وسط لو دوسيي اكزامبل htdocs وهنايا سميتو ماي اب هو هذا. الا جينا نشوفو لو كونتوني اللي كاين فيه غنلقاو بان فيه واحد لا ماس كبيره ديال تقريبا حنا نشوفو شحال غيعطينا 40 ميجا. دونك 40 ميجا على حسب الا كانت عندكم لا كونيكسيون شويه ناقصه غادي تاخذ لكم الوقت بزاف. الوغ شكون جو بريفير اننا نديرو ليه زيب نزيبيوه. دونك غنكليكي على لو بوطون دروا ومن بعد غنكليكي على اجوتي الارشيف. هنا تقدروا تبدلوا السميه ديال الفيشي الا بغيتو مي غنختار انايا زيب. غادي نكليكي على اوكي غادي نتسنى يدير لك لا كومبريسيون ونرجع لكم. لاحظوا معايا ابخي لا كومبريسيون ولا فيه غير 10 ميجا. دونك على بلاصه انني نصبر على 40 ميجا ودابا نصبر على 10 ميجا. دونك غادي ناخذ هذا لو فيشي هذا وغادي نحطو في الاف تي بي فوالا. دونك نتوما بيان سور على حسب لا كونيكسيون اللي عندكم. هنا تندير الابلود انايا تقريبا ب 1 ميجا ولا 1.5. علاش تو سامبلومون حيت نيتيليزي دابا ال 4 جي. الوغ غنحيد هاد الاندكس دوت اتش تي ام ال ديليت اوكي وخاصني ندير ليكستراكسيون ديال هاد الفيشي. الوغ هنا بالنسبه ليكستراكسيون خاصكم تستعملوا الاس اس اش. الوغ انا غادي نحاول على بلاصه ندير الاس اس اش غنوريكم واحد لا ميثود. الا كان عندكم سي بانيل بحال هذا غادي تمشيو للفايل او لا فيشي وتمشي جيستيونير دو فيشي على فايل ماناجر بالونجلي. غادي تكليكيو عليها وغادي تمشيو داك لو دوسي اللي كرينا اللي هو laravel
.ilermdev.net وهذا هو لو دوسي او لو فيشي زيب. غادي نكليكي عليه بلو بوطون دروا ونقول ليه اكستراكت ونتسناه يدير ليا الاكستراكسيون ونرجع لكم. تري بيان دونك دار لينا ليكستراكسيون. دابا غادي نمشي ل FTP باش نتاكد واش داكشي سا مارش تري بيان ولا لا. غادي ندير ريفريش او لا اكtualiser ونمشيو دابا النون دو دومين ديالنا. الوغ في النون دو دومين ديالنا غادي ندير كم تعرفوا بان لو دوسيي اكسيسيبل في لارافيل هو لو دوسيي بوبليك لان وسطو فيه واحد لو فيشي سميتو index.html هو لو بوين داكسي. لاحظوا معايا بانه ما تيديتكتيش داك index.html. هنايا خاصكم تردوا البال واحد الحاجه اللي هي مهمه بزاف هي لا فيرسيون ديال PHP اللي عندكم في لو سيرفور. دونك باش نعرفوا دابور لا فيرسيون دو PHP ريكوموندي في هذا البروجي غادي نمشي للكومبوزر دوت جيسون. فين هو الكومبوزر؟ هو ولاحظوا معايا تيقول لنا خاصك او موان لا فيرسيون دو PHP هي 7.1.3. اجي نشوفوا حنا عندنا في لو سيرفور اشنو كاين. الوغ في لو سيرفور ديالي انايا كاين PHP probablement 7.0 دونك هنا ان بروبليم ما غاديش يخدم ليا في 7.0 لان او موا خاصو 7.1. عندي دابا هنايا 7 دونك غادي تجيو تبدلوا لا فيرسيون 7.1 وديروا الميزاجور. بارفوا ابري حتى الميزاجور خاصكم تاخذوا شويه الوقت. بون حنا نفيريفيو واش سا مارش و نو. الوغ غادي نجي هنايا وغادي نكليكي على اوكي ونشوفوا اسكو سا مارش. دونك سا مارش تري بيان. قديت انني نافيشي نفس لو ريزولتا اللي عندي اون لوكال. اوكي لحد الان كلشي مزيان. وي استاذ كلشي مزيان ولكن حنايا راه ما بغيناش يكون بهذا النون دو دومين بهذه الطريقه هذه. بغينا يكون لو سو دومين ديالنا لارافيل دوت ilermdev دوت نت بلا ما نبقاو نزيدو ليه هاد سلاش بيبليك. تري بيان. اجيو معايا نشوفوا كيفاش نديروا لهاد القضيه هذه. دونك اول حاجه غادي ندير هو غادي نكريي هنايا ان نوفو دوسي غادي نسميه ماي اب. تبعوا معايا مزيان الله يخليكم. ثاني حاجه غادي نسيليكسيوني كلشي وغادي نديسيليكسيوني الماي اب اللي عاد دابا كرييت والبوبليك. وبيان سور هاد الدوسي هذا ماشي ديالنا وهاد الدوسي هذا ماشي ديالنا. دونك غادي ناخذ هادشي اللي بقى كله غادي نديرو وسط لو دوسي ماي اب. تري بيان. غادي نرجع دابا للبوبليك وغادي ندير سيليكسيوني كلشي وغادي نخرجو من بوبليك ونديه لا راسين ومن بعد نرجع لا راسين. هو هذا مزيان. دونك هاد بوبليك دابا خاوي غادي نحيدو ما بقاش عندي بيه غرض. مزيان. هنا لاحظوا معايا خرج دابا لو فيشي اندكس اللي هو لو بوين داكسي. غادي نحاول نهبطو ون ايديتيه. غادي نشوفوا لو كونتوني ديالو. هو هذا لو كونتوني ديالو. هنا عندي ريكواير ديال فاندر autoload.php. نورمالمون فين كان هادشي كان وسط لو دوسي بوبليك وباش يقدر ياكسيدي الاوتولود خاصو يخرج من دوسي بوبليك باش يدخل دوسي فاندر. هيا دو بوين سلاش. مزيان. دابا ما بقاش خاصو يخرج خاصو يدخل ديريكتومون وسط لو دوسي ماي اب اللي عاد دابا كرييت. لا ميم شوز هنايا باش يوصل الاب ديال بوستراب ما بقاش غادي يخرج مي يبقى خاصو يدخل غير لو دوسي جديد اللي هو ماي اب. اونغوجيستريو هادشي هذا. اوكي نقولوا وي باش يدير الميزاجور هنايا في لو سيرفور سا مارش. دابا غادي نحيد هاد البوبليك نحيدو البوبليك ونشوفوا اسكو سا مارش او نو. دونك سا مارش تري بيان. هذه هي الطريقه باش نقدروا نيبرجيو ان بروجي بازي سور لارافيل في ان هيبرجور ميتواليزي ولا في ان هيبرجور ديديي اكسيتيرا. اوكي دونك بيان سور خاصكم تاخذوا ان كونسيديراسيون با ما دي شوز في لا كونفيغوراسيون ولا في لا سيكوريتي. هذاك لو فيشي اللي كنا طلعنا اللي هو زيب خاصكم تا هو ضروري ما تسوبريميوه. اوكي باش ما يتيشارجي حتى شي حد لانه تيبقى سي ان فيشي. دونك هذا من الاحسن انكم ديروا ليه سوبريمي من لو سيرفور. اوكي وبالنسبه لا باز دو دوني سي لا ميم شوز. يمكن لكم تمشيو تكريو اون باز دو دوني وتجيو تحطوا لا كونفيغوراسيون ديالها.
نتمنى تكونوا فهمتوا واستوعبتوا مزيان هادشي هذا. ما كرهتكمش انتم ديروا لا ميم شوز. حاولوا تشوفوا كاينين دي زيبرجور اللي هما غراتويت، مي خاصكم تاخذوا ان كونسيديراسيون كو داك ليبرجور تكون فيه لا ميم فيرسون دو بي اتش بي ريكوموندي في لو فيشي composer دوت جيسون. اوكي دونك نتمنى تكون عجبتكم هاد لا فيديو. الا عجبتكم بارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم ودعمونا بلايك، والناس اللي اول مره تيشوفوا لي فيديو ديالنا ما كرهتكمش ديروا سبسكرايب باش نتشجعوا ونزيدوا نعطيكم لو ماكسيموم بوسيبل. كان معكم محمد ابراهيم، السلام عليكم.